نصيحة إلى الآباء والأمهات، الأولاد والبنات هذه الأيام صراحة الأكل الغير صحي يسبب لهم مشاكل، واللي نشوفه المشكلة الرئيسية هي الإمساك الطويل. يعني أطفال بعمر 10 و15 سنة عنده إمساك لمدة أسبوع أو أسبوعين، وحتى بعض الأطفال 3 أسابيع يعني عنده إمساك. السبب اخواني اخواتي هو الاكل الغير صحي، اللي هو الاندومي والبيبسيات والشباسه، هاي الشيبس. رجاء رجاء نحاول انه يكون مره بالاسبوع من كل من هذه الانواع، لا تكون يوميا، لانه هذا تؤدي الى مشاكل بالقولون، وبالتالي امساك مزمن يخلي الطفل ينمو وعنده مشكله تكون يعني صعبه الحل.